Hello باندا، hello باندوديتي. وصلني هيدا من روزي، فخليني اورجيكم شو موجود بقلبه. اول ما تفتح ال case رح يطلع لك هول ثلاثه، هون محطوط اسم ال shade، okay، مع لونها. طيب في حال انت هلا واصلك الالوان مختلفة لانه كاميرا بالنهاية وتليفونك بيختلف عن تليفوني، محطوط هون اسم ال shade وعلى اي بشره بتزبط، okay، هيك اسم ال shade وعلى اي بشره بتزبط، يعني انت ما عندك عذر، حتلاقي ال shade تبعتك يمكن تكون corrector ما بتعرف تزبط concealer، الله اعلم. عندك هون تعقيد، عندك هون رسالة من روزي، هي اكيد حاحتفظ فيها. وعندك هون عم تقلك انه 9 خطوات حتى تحطي ال concealer بطريقة تحفة، فحطيت لك حتى توقيت، يعني كمان ما عندك عذر ما يزبط معك. نرجع على هذه المهضومه، شو ما اكيتها تعقيد. وصلني 2 shade من corrector، اعتقد انه في وحده بتزبط علي بتزبط علي، sorry، من corrector، concealer، okay، فرح نجربهم اكيد مع بعض. وصلني هيدي ال brush نوعمتهم بتعقد، وكمان هيدول بيجوا مع بعض يعني وناعمين نعومة. كمان هيدي وهيدي وهيدي وهيدي. اذا كانت makeup artist عم تستعملهم وانا بس مغمضة عيوني وعم تعمل لي ميك اب بخفى، ما عم بالغ، كثير ناعمين يعني. وهيدي ما بيجرحوا تحت العين بالمرة يعني، wow. وهيدي وهيدي. دي حظك حلو اذا انت بدولة روزي بتبيع فيها ال brushes، يعني نيال بنات العراق ولبنان والامارات، لانه بيعقدوا بيعقدوا، ما عم بالغ، بيعقدوا وما بيشربوا ما بيشربوا product، okay. هلا انا ما جربتهم بعد، بس انه روزي هيك بتقول. وبنفس الوقت هلا لما هنيو على بشرتك ناعمين نعومة، مستحيل بشرتك تنضر منهم، بيعقدوا. هيدا كان كل شيء، كثير متحمسة اني اجربهم، فاكيد رح نجربهم مع بعض.